السلام عليكم. الهدف ديالنا في هاد ليكزارسيس هو اننا ناجوتيو شي برودوي في لا باز دوني اون باسون ياش باغ واحد الفورمولير. غنكريو واحد الفورمولير غيكون لوتيليزاتور انترودوي لي دوني ديال واحد البرودوي. موراها شنو غيوقع ابخي من كليكيو على بوطون اجوتي، هادوك لي دوني غيتزادو لنا فين؟ في لا باز دوني في لا طابل برودوي. دونك عندي هنا ويندو دونك ماشي الروتور. نتأكدو شنو عزلنا. خصنا نعزلو ابليكاسيون ويندو فورم دوت نت فريمورك. نمشيو سويفون. دونك هاد لابليكاسيون نحدد لومبلاسمون، ماشي هي لومبلاسمون اللي خدامين فيها. غنمشي سي شارب بروجيكت سي شارب سيليكسيون. دونك هنايا غنسمي البروجي ديالنا mise à jour les requêtes de mise à jour. Donc là SQL باش exécuter les requêtes de mise à jour SQL غنسميه هكا. دونك غنمشي نكليكي على créer. دونك اول حاجه غندخل هنا لي دوني ديالاش، غندخل لي دوني ديال واحد الفورمولير. عندي هنا لابيل موراها هاد لابيل عندي التكست ديالها هو ريفيرونس. غنحدد لها لا طاي ديال الكتابه ديالها، ندير لها كونترول سي في كونترول في. دونك هادي نديرها لا كونتيتي، غادي نديرها ديزينياسيون. دونك تكست نديرو ديزينياسيون. دونك هنا البري، هنا لا كونتيتي، هنا لا كونتيتي. غنسيليكسيوني نديرلهم واحد لالينيومون. نديرو دابا دي زون دو تكست بوكس. دونك الهدف ديالنا هو نبروغرامي واحد البوطون اجوتي لي اون فوا نكليكي على هاد البوطون، هاد البرودوي اوتوماتيكمون غيتزاد لي في لا طابل برودوي في لا باز دوني ديالي ستوك. دونك هنا البوطون غنسميه اجوتي. دونك الهدف ديالنا هو نبروغراميو هاد البوطون هذا. دونك ديما نولفو بواحد العرف، هو لا باز دوني ديالنا. انا نمشي نشوفو لا باز دوني ديالنا. عندنا لا باز دوني توتوريال هي هادي دي بي ستوك. نفتحها. دونك هادي ليكستونسيون ديالها هي بروبريتي ام دي بي. دونك في هاد المرحله نخدمو على باز دوني ام دي بي. دونك فيها لا طابل برودوي. الهدف ديالي من بعد ما نكليكي على البوطون اجوتي ديك لي زانفورماسيون على ديك البرودوي، نلقى واحد اللين جداد تزادنا هنايا.
دونك غنمشي هاد نسانسو بها دو بريفيرونس. دابا نقدروا نيطابليو كونيكسيون نحدو الشومان ديال لا باز دوني مع هاد الشومان هذا. دونك هادي بعيد، هاد الشومان هذا ما عندوش علاقه مع البروجي ديالنا، ما عندوش علاقه مع البروجي ديالنا. دونك شنو غندير؟ ديما نقبطوا لا باز دوني ديالنا ونحطوها مع البروجي باش مع البروجي سي شارب ديالنا، باش حتى من بعد مشينا بغينا نديرو ديبلوامون ما كنلقاوش مشاكل، يعني كيخدم لنا كلشي، ما كيبقاش الشومان كيخلق لنا مشاكل في البروجي ديالنا. دونك هنا شنو غندير؟ غنمشي ندير بروجي سي شارب. ها هو بروجي سي شارب، البروجي ديالنا اللي كرينا دابا هو هذا. نكريها، ندير لا باز دوني ديالي هنايا كولي، نحطها في قلب البروجي ديالنا. دونك هذا هو البروجي، مشينا دخلنا ليلو وحطيناه هنايا. ديما نولفو بها باش كنيفيتي ملي كنصوب بروجي كامل ما كنلقاش مشاكل ملي كنجي نجينيري ليكزيكوتابل ولا نانستالي لابليكاسيون. دونك كيبقى كلشي خدام بطريقه عاديه، نولفو بها. دونك هنايا ملي هادشي اللي كنا غنديرو دابا كنخدم، واخا ما نديرهاش هاد نكوبي لا باز دوني لهنايا، مي اللهم نولفو عليها، لان من بعد ما كنبقاو خدامين على بروجي بالطريقه العاديه كتكون باز دوني في جهه والبروجي في جهه، وفي التالي كنقولوا ملي كنانستالي لابليكاسيون ما كتخدمش، الناس كيعطيني مشكل ديال لا باز دوني. ديما لا باز دوني خصها تكون على الانتيريور ديال البروجي ديالك من الديبار. دونك غندوزو لهنا، غنمشي انا لا باز دوني اوليو باش نبقى شاك فوا نمشي ناكسيدي ليها من هنايا، اللهم من هنا نمشي نيطابلي واحد الكونيكسيون معاها، يعني او كونيكسيون على باز دوني. نكليكي على اوتي كونيكسيون على باز دوني، وهنا غنمشي ندير باركورير ونمشي نسيليكسيوني لا باز دوني ديالي اللي هي هادي، ونديرو اوفرير وندير تيست دو كونيكسيون، ندير اوكي باش لا باز دوني يكون عندي لا مان باش انني نكونسلتيها غير من هاد لونغلي هذا اللي هو اكسبلوراتور سيرفر. دونك من هنا نقدر نشوف لي دوني اللي عندي ديجا في لا باز دوني ديالي. غنفيرمي هادي. دونك دابا خاصنا نبداو باش تريتمون اللي غتمكننا اننا نانسيري واحد لين في لا باز دوني، دونك باستعمال لي روكيت SQL. دونك لا روكيت دانسيرسيون. دونك اول حاجه غنبداو بواحد لوبجي OLE DB connexion. OLE DB connexion. Donc, il y a une classe PHP qui représente une base de données. C'est la classe qui est une base de données. بمعنى يعني كما كنقولوا fichier chaîne de caractère هي نقدروا نقولوا chaîne de caractère هي string، ملي كنقولوا base de données OLE DB connexion. Donc دابا هنا نقدر نسمي DB DB égale new OLE DB connexion. وهاد لا كلاس شنو كتاخد؟ ملي دابا دي بي بالنسبه لي نقد هاد دي بي هذا نبوينتيه على لا باز دوني ديالي. دونك بحال دي بي بوينتور فيغ لا باز دو دوني ديالنا، و اترافير هاد دي بي هذا ممكن اننا ياش نيكزيكوتيو لي ديفيرونت روكيت اللي عندنا، سوا لي روكيت دو ميزاجور ولا لي روكيت دو سيليكسيون. مي ديجا باش نيطابلي اون كونيكسيون مع لا باز دوني، ايطابلي اون كونيكسيون دونك خصني نبريسيزي فين جات هاد لا باز دوني. والحاجه الثانيه اللي خاصني نبريسيزي هي الدرايفر اللي غنستعمل، حيت لابد كتقول له بغيت انه ايطابلي اون كونيكسيون مع تيل باز دوني، كنحدد له الشومان ديال لا باز دوني اللي باغي ايطابلي معها الكونيكسيون، وكنحدد شكون الاخر الدرايفر اللي غنستعمل. دونك هنا كندخل هنا اون بارامتر واحد chaîne de connexion. Donc غنمشي ندير string connexion كتسمى ديما chaîne de connexion string égal. هاد connexion string فيها جوج الحوايج، الشومان لا باز دوني والبروفايدر اللي هو نقدو البروفايدر ولا درايفر ولا
البيلوت اللي غنخدمو. دونك هنا كنحددو باش نعرف هاد المعلومات. ممكن بويسك ديجا راني ايطابليت كونيكسيون مع لا باز دوني ديالي، نقد نمشي نكتب مانيوالمون، نمشي ندير بروفايدر ونكتب السميات ديال الدرايفر ونكتب مي دو بريفيرونس باش ما نطيحش في اشكاليه. نمشي لهنا، هو يعطيني هكا، هو يعطيني لاشين دو كونيكسيون. هي شين دو كونيكسيون مكتوبه هنايا، عندي كوبي كولي، هاهي كونترول سي ونمشي لهنا ونحط. دونك حطينا الشومان ديال لاباز دوني ديالي. هنايا خاصني نزول يسوفي ان هاد لي سلاش نديرهم دو فوا باش نينيبي لوتيليزاسيون ديالهم، حيت هو كاركتير سبيسيال. دونك هذه هي لاشين دو كونيكسيون، فيها الشومان ديال لا باز دوني، لا داتا سورس ديالنا، وفيها بروفايدر اللي هو درايفر ديالنا. دونك هادي باش نيطابلي كونيكسيون مع لا باز دوني خصني نحدد، خصني نعطيها اون بارامتر لاشين دو كونيكسيون ديالنا، اللي منها لاشين دو كونيكسيون ديالنا كيعرف هو شكون هو الدرايفر اللي غيخدم، وكيعرف الشومان ديال لا باز دوني اللي غنيطابليو لا كونيكسيون معاها. دونك في هاد المرحله هادي، هذا شنو درنا دابا، حدو ايطابلينا كونيكسيون. مازال لا باز دوني بحال اون سورت دو ليزون ما بين لابليكاسيون ديالنا وما بين لا باز دوني، مي لا باز دوني لحد الان ماشي اوبن، ما مفتوحاش. خصنا عاد نفتحو لا باز دوني ديالنا عن طريق دي بي، عن طريق دي بي بوين اوبن، دي بي بوين اوبن، باش نفتحو لا باز دوني ديالنا. دونك هي لا باز دوني تفتحات. مور هادشي هذا، دونك خصنا دابا لا باز دوني راها اوفير. شنو خاصنا نديرو دابا؟ خاصنا نبريسيزيو شكون هي لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو، سترينغ لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو. دونك هنايا نديرو هكا كويري ايكال انا لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو دابا باغيناها دير لانسيرسيون في لا باز دوني. دونك غنقولو انسيرت انتو برودوي، لا طابل برودوي، ونحدد له لي فالور اللي انسيري values، ونمشي نحدد لي فالور كوت كونكاتيني افيك تكست بوكس 1.text، يعني لا فالور الاولى هي لا كونتوني ديال لا زون دو تكست الاول. ديما دابا هذه هي لا فالور، دونك خصها كونكاتيني، خصنا لابد حيت بيسك كنا ريفيرونس رانشان كاركتر خصها تكون قبل منها لي كوت بلس عاوتاني كوت فيرغول كوت. هذا سيباراسيون ما بين لي فالور هو هاد الفيرغول. اما هاد الكوت هذا ديال هاد لاشين، هذا لا فيرميتور ديال هاد الكوت اللي بدا. دونك بلس تكست بوكس 2 بوين تكست بلس فيرغول بلس تكست بوكس 3 بوين تكست بلس فيرغول. كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد 3 هو البري، ماشي اوبليغاتوار ندير لي كود، لي كود فاكولتاتيف مي ممكن نديروهم. تكست بوكس 4 بوين تكست بلس كود فيرغول كود. دونك هنا ما نحتاجوش هادشي لان سالات لا روكيت ديالنا بوين فيرغول. دونك لا روكيت ديالنا هي insert into produit، وهنا كنديفينيو لي فالور. هذا هو لا فالور الاولى لا ريفيرونس، هذه لا فالور الثانيه وحنا ماشي. دونك مور هادشي هاي باش نشوفو لا روكيت كامله شويه. دونك هنايا دونك لا روكيت هي مور هاد لا روكيت. لا باز دوني ما يمكنش ان لا باز دوني تيكزيكوتي هاد لا روكيت هادي، خصني لابد ندوز بواحد لوبجي اللي هو او ال او دي بي كوموند او ال او
db هذه كلاس db commande. هذه كلاس كتكلفنا بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا. كوموند شي بويلد او لو db commande. هاد لا كلاس كتكلفنا بالاكزيكسيون ديال لو روكيت ديالنا. دونك هاد الميساج كيعني راه ربما في التالي ديال هادي بليس كذا هذيك صحيحه. دونك هنا شنو عندي دابا واحد غنسميها سي ام دي ايغال نيو غنكريو اوبجي دو تيب او ال دي بي كوموند. وهاد لوبجي كياخدهم بارامتر ديالو جوج حاجات، لا روكيت اللي غاي اكزيكوتي زائد هاد لا روكيت غاي اكزيكوتيها على شمن باز دوني ا كونديسيون ديك لا باز دوني تكون ديجا اوبن، زعما تكون ديجا مفتوحه. دونك هنا البارامتر الاول دونك لا روكيت ديالنا هي كويري، والبارامتر الثاني هو db بوان فيرغول. دونك بحال اللي حددنا له شنو لحد الان راه مازال هاد السي ام دي ما اكزيكوتا لا روكيت، مازال ما اكزيكوتاها. باش اكزيكوتي لا روكيت ديالنا دونك ديما لي بلوك اللي كيكونوا سيسبتيبل انهم يعطيونا شي ايرور ديما كنديرهم ما بين تراي كاتش. لان راه بليزيور بلوك قد يعطيونا ايرور، تقد تكون لا كونيكسيون ني با ايطابلي مع لا باز دوني، لا باز دوني ديجا utilisée par votre application، ولا تقد تكون ما عندناش البيرميسيون داكسيدي لا باز دوني، ولا لا روكيت راها غلطه. ملي كنقولوا سيسبتيبل يعني كنكتب شي كود اللي احتمال انه يجينيري شي ايرور. ملي كنكتبوا احتمال انه يجينيري شي ايرور. دونك هنايا في هذه الحاله ديما كنديروه ما بين تراي كاتش. دونك كاتش هو البلوك اللي غيتيكزيكوتا الى ديكلونشات شي اكسبسيون، سا فو دير لا تجينيرا شي ايرور، وليغور اللي جينيرا راه هو او اكس، وليغور اللي جينيرا راه هو او اكس. دونك هنايا الا بغينا نافيشيو الميساج كيشرح لا كوز مير ديال ليغور، السبب ديال ليغور اللي تجينيرا، شنو هو لا كوز مير ديالو، نقد نقول له او اكس اللي هو ليغور بوين كاينه فونكسيون ديجا بريديفيني بوين ميساج. دونك هنا نقول له او اكس بوين ميساج، هو يعطيني ميساج ديرور. يعني فوقاش هنا يعطينا او اكس ميساج راه بروبريتي، داكشي علاش ما خصهاش لي بارونتيز. دونك هنايا الا جينيرا شي ايرور او اكس كيكون فيه معلومات على ليغور اللي تجينيرا، دونك على ما نتريطيو التراي كاتش كوم الفو. دونك هنايا وهنا غيافيشي لي غير واحد اون فراز فواحد البوط ديالوغ غيقول لي اسيدي راه لا كوز مير ديال ليغور هو لا كوز الفلاني. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا غنطلبوا من هاد السي ام دي نقولوا له اكزيكوتي ديك لا روكيت اللي ديجا قلنا له ديجا انه لا كوموند ديال اكزيكوتي هي كويري، قلنا له على لا باز دوني فلانيه. دونك سي ام دي بوين اكزيكوت نون كويري. علاش كنخدموا اكزيكوت نون كويري في الحاله ديال لي روكيت دو ميزاجور؟ ملي كنقولوا ميزاجور عن اكزيكوتي انسيرسيون، عن اكزيكوتي ديلي سوبريسيون موديفيكاسيون، هادو كاملين دي روكيت دو ميزاجور. دونك هنايا سي ام دي موراها بوين هاد السيد اللي تكلفنا بالاكزيكسيون د لا روكيت، خصنا نديرولو ديسبوز باش نليبيريوه، وخصنا لا كونيكسيون افيك لا باز دو دوني خصنا نفيرميوها. دونك لا باز دوني ديالنا هي دي بي بوين نقولو كلوز باش نفيرمي لا كونيكسيون. دونك غنحاولو نتيستيو هاد الكود هذا. ندخلو هنا شي معلومات. عندي هنايا ريفيرونس سي 01 لا ديزينياسيون la désignation نديرو par exemple câble, prix نديرولو 100, la quantité نديرولو 100 ajouter. دونك ديجا ما درناش انه افيشي شي ميساج من بعد لاجو. غنمشيو نشوفو في لا باز دوني واش راه داز. غنمشي نفتح لا طابل برودوي ديالي actualiser de préférence، ومن بعد على récupérer les données كما كتشوفوا سي 01 كابل 100. دونك البرودوي تاجوتا ما فيها باس الا درنا في هذا البلوك هذا
واحد ميساج بوكس بوان شير، نقولوا بلي راه بوان شير، نقولوا راه برودوي بيان اجوتي ولا بيان اجوتي بوان فيرغول على fin. نحاولوا اكزيكوتيو حاجه اخرى. سي 02 نا سكانر، ندير البري ديالو 500، la quantité 600 ajouter et faire. غنمشي نفس الحاجة de préférence actualiser récupérer les données C02 scanner، وهاد لي دوني اللي كنشوف هنا هما لي دوني اللي كاين في لاباز دوني عندنا.